هاد الفيديو في خاطر الناس اللي قالوا لي بساليتي. هاد الفيديو درتو على حسب الناس اللي قالوا لي بساليتي. غنزيد نبسل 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 تنفقسك. وعرفتيني باسل، علاش دخلتي كتفرجي يا مول العقل؟ شوف البساله عندي كي دايرة، شوف ها البساله، ها البساله، شتي البساله كي دايرة؟ ايوا انا خويا باسله، انا كنتغدى انا ولادي بكفته، اللي بغى يتغدى بالكفته يجي مرحبا به. واش تقول لي انا بساليتي؟ انا قلت لك اخويا دخل تفرج فيا، انت كتبان تحلم بيا حتى تيطلع النهار تفرج فيا. علاش كتفرج فيا ملي انا باسله؟ خليوني رانا دايرة عقلي، راه غنزيد نسال. انا كنحترم الناس الاخرين، انت ما كنحترمكش، كنحترم الناس الاخرين. اري الخبز، اري الخبز فاطمة الزهراء، اري الخبز اختي نتغداو باش نبسالو نفقسو العديان. انا عارفه الناس اللي قالوا لي بسالي.